إلى المستقبل مبكرا. عليك أن تمزج الحلم، نحلم بالعلم بالعمل الدؤوب. الحلم يعني معناه إيه يا جماعة؟ يعني معناها خطة مستقبلية. وبعدين برضو المستقبل يصنع الحاضر. فبالتالي لو كنا احنا رسمنا صورة للمستقبل هنقدر نرسم الحاضر الحالي. انما لو انا المستقبل انا مش عارف يحصل ايه بكره، او اتوقع ان وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله. فعايز اقول ان اذا المستقبل مهم جدا ان احنا ندرسه ونتعرف عليه. وبالتالي لابد ان احنا نعرف ايضا ماذا نعني بالازمه، ماذا نعني بالكارثه. واخدين بال حضراتكم؟ فماذا نعني بقى بثقافه عدم وجود او عدم حدوث الازمه؟ دي مهمه جدا. طبعا اذا حدثت لا قدر الله يبقى انا عندي تدريب. اتدربت ازاي اطفي الحريقه، اتدربت ازاي اعالج المريض، اتدربت ازاي عندما تحدث حادث سياره الى اخره الى اخره. فبالتالي لابد يكون انا مشكلتي في هذا، او قصدي مهمتي في هذا اللقاء هي ان اقدم لحضراتكم بعض المقترحات للمنع الازمه ان وجدت او الكارثه. واذا حدثت يبقى عملت سيناريو انا لكي نتعلم ازاي نواجهها ونتعلم ازاي نتوقعها. لدرجه استاذنكم في اخر هذا اللقاء اطلب من حضراتكم بقى سؤال، انا اللي هسال حضراتكم ان انتم تحطوا لي الاولويات التي نتوقعها لحدوث ازمات في مختلف المجالات. ازمات على المستوى الشخصي، ازمات على المستوى الجماعي، ازمات على المستوى المؤسسي، ازمات على المستوى المجتمع اللي احنا عايشين فيه، ازمات على مستوى الوطن، ازمات على مستوى العالم. يعني دلوقتي الانفلونزا الخنازير دي اصبحت حاجه على المستوى العالمي. فدي ازمه موجوده اهي، يعني فعلا هي موجوده. طب نعمل فيها ايه؟ بنواجهها ازاي؟ بنعالجها ازاي؟ نسيب وزاره الصحه والتعليم هم اللي يتصرفوا؟ طب انا دوري ايه كمواطن؟ انا دوري ايه يعني انسان موجود في هذا المجتمع في العمليه الوقائيه؟ ازمه موجوده فعلا، مش بقى متوقعينها او الى اخره، وغيرها وغيرها وغيرها. طبعا انا عندي ازمه اسمها الحوار المجتمعي. انا حاسس ان دي ازمه، بس استاذنكم ان انا اقول اما نيجي الناس تتكلم مع بعض مش عارفين يتكلموا مع بعض. كل واحد عايز يقول رايه والراي الاخرين اللي ما يقولوش. ونقول ديمقراطيه كل الناس ليا انا وامنعها عن الاخرين. فبالتالي ده تقبل الاخر. ارجو ايضا ان احنا نتعلم مع بعض الحوار البناء بدلا من الحوار التصادمي، لان ده مهم جدا. بعد كده لابد نفكر مع بعض بالعين الواعيه الناقده المدققه للقضايا المحيطه بنا. يعني في ازمات يا اساتذتي في المرور في مصر، هي ازمه موجوده قائمه. الحل ان كل واحد عايز يسبق ويعدي والاخرين مش مهم. طبعا عايزين هنا ننظر الى هذه الازمه ونبص ونشوف كيف يمكن ان نحلها حتى يمكن ان يعني نقلل من الخسائر الموجوده في هدر الوقت. الوقت يا اساتذتي ربنا ادانا ثروه اسمها 24 ساعه في اليوم. هذه ال 24 ساعه بتهدر هباء وبتضيع بدون عائد، لان احنا مش عارفين نستغلها الاستغلال الامثل. في دي ثروه. انا بعتبر ازمه الوقت دي وكارثه من الكوارث اللي بتضيع علينا كثير من الجوانب. يعني انا بستاذنكم يكون المدخل بتاعي يعني قضايا ليست بالضروره انها تكون، وارجو ان انتم اذا كنتم مش موافقيني قولوا لي. والله انا بعتبر كارثه عدم استخدام الوقت الاستخدام الرشيد. دي بتضيع علينا مليارات وملايين من الفلوس والجهد والعرق والمعاناه. هل انتم موافقيني ولا مش موافقيني؟ الحاجه الثانيه تتعلق بمعالجه القضايا ما قبل حدوث الازمه. انا بدور دلوقتي على الوقايه. زي ما قلت لحضراتكم بدرب النشء والشباب، عشان كده عايز من خلال المنظمات الموجوده، ومعانا هنا ممثلين يعني انا سعيد بيهم في مجال العمل الكشفي، لان ده بيعتبر احد المنافذ الرائعه لتدريب وتثقيف النشء والشباب من الطفوله المبكره، ومنظومه جميله جدا ممكن انها تكون يعني عمليه اولا بنائيه لانها بتعلمني خدمه المجتمع، وايضا تربويه وايضا وقائيه. بعد كده سيناريو الازمه.
السيناريو ده يا جماعه المفروض الراجل المؤلف الفنان بيعمل لنا فيلم، وبفكره الفيلم لسه ما تمثلش، وبيعمل سيناريو لكي يمثل ويجيب الممثلين ويمثلوه الى اخره. فانا عايز اعمل سيناريو للازمه حتى يمكن ان اتدرب وادرب الناشئ والشباب من الطفوله المبكره كل بقدر مستواه الفكري والعقلي والثقافي والتربوي، بحيث ان هو يتعامل مع الازمه بطريقه مناسبه. ثقافه الوقايه من الازمه دي مهمه جدا. تنشئة النشء والشباب والطفولة على مواجهة الأزمات وعلى الوقاية من الأزمة قبل أن تحدث، ونفكر مع بعض البرامج التربوية في هذا. أنا كنت مع أستاذ جليل اسمه الدكتور أحمد كمال أبو المجد منذ يومين أو 3، فقال لي يا مسعد أنا عايز أحرر الناس من حاجتين. قلت له إيه يا أستاذي؟ قال لي الخوف والحزن. قال لي أنا الخوف بيبقى الناس لما بتبقى خائفة بتبتدي لا تستطيع انها تاخد قرار، والحزن يعني معناها الكآبه وعدم، وتلاقي الناس مكشره كده والناس فقلت له فانا الحقيقه بحب انقل لكم هذا الفكر، لان انا كنت بالصدفه بتناقش معاه في حول قضايا الشباب، وبالتالي قال لي انا عايز شباب غير خائف وغير حزين، عايز يكون سعيد ومتفائل ومستبشر الى اخره. طبعا انا بحب اضيف عليهم الثقه في النفس والتفاؤل والشعور بالنجاح. واحنا عايزين نعمل جمعيه اسمها جمعيه اصدقاء النجاح، لان في جمعيه ثانيه مش هقول لكم عليها على اسمها بيسموها ايه؟ عكس الاصدقاء اعداء النجاح. انما انا عايزه الاصدقاء النجاح اللي كل واحد يسعد لنجاح الاخرين ويسهم في تقديم الناس عشان ينجحوا، واذا نجحوا يفرح عشان يهنيهم بالنجاح. والقائد والمسؤول معيار تقييمه وتقييم ادائه على مدى يعني اسعاده للاخرين وعلى مدى مساهمته في القدوه والمثل الاعلى. وانا عندي دراسه عن القدوه والمثل الاعلى، اتضح ان شبابنا واطفالنا يعني الكبار بتوعنا عندهم قدوه ومثل اعلى في كافه المجالات. ايه انواع الازمات بقى؟ ازمه على المستوى الشخصي. يعني واحد بيقول لي الحياه ظلام. ليه يا سيدي؟ لان انا كنت عايز اروح كليه كذا وما رحتش كليه كذا، راح كليه غيرها يعني، او فبالتالي يعني الحياه مغلقه، فاذا دي ازمه شخصيه. عايزين نشوف في ازمات جماعيه على المستوى الاسري، على مستوى الجيران، على مستوى القريه، على مستوى الى اخره. في ازمات مؤسسيه على مستوى المؤسسه التي نعمل بها، سواء كانت بقى شركه ولا مدرسه ولا جامعه ولا يعني جمعيه والى اخره. دي على المستوى المؤسسي. على مستوى المجتمع بقى يا جماعه، احيانا تجد المجتمع كده بيعاني من ازمه. يعني مثلا اتقالت مثلا موضوع السحابه السوداء، موضوع ازمات المرور، موضوع المخدرات والادمان والتدخين، يعني ازمات على مستوى المجتمع. احيانا في ازمات اقليميه، ازمات بين دوله والثانيه. يعني انا كنت حزين جدا على موضوع الماتش بتاع مصر والجزائر عندما كاد ان يتحول الى ازمه بين دولتين شقيقتين يعني ليهم تاريخ مع بعض. وانا راجل المفروض يعني مهتم بالرياضه، واكتشفت ان كل المجتمع مهتم بالرياضه مش لوحدي. طب كويس جدا الاهتمام بالرياضه من اجل الفوز، والا الفوز الزؤام ولا مش عارف ايه يعني اللي هي الاستقلال التام او الموت الزؤام، ده كان ضد الاستعمار. انما هنا وصلت لدرجه من التوتر، ادينا بعتبرها ازمه، وارجو انها تعدي على خير وتكون يعني درس لينا، عشان الحياه يا جماعه فيها تنافس في كل المجالات، وفي فوز وفي عدم فوز. واذا لم افز هحاول اعيد تقييم نفسي وتقييم حساباتي علشان افوز في المره القادمه. ده فيما